مساكم الله بالخير شباب. اليوم أراويكم حدث عالمي، شيء غريب عجيب، أول مرة يصير بالتاريخ. بالنسبة إلي قسما بالله حياتي كلها لا شايفه ولا سامع بيه. احتمال راح أغير اسم المحمية من محمية الملوك إلى محمية العجائب والغرائب، محمية المعجزات، لأن ما صاير، أول مرة أشوفه. شباب ذن الصناديق مخليهن هنا للزواج اللي بيضا بيهن، وذن الترايش وكل شيء طبيعي وحسب الأصول، وعندي أكثر من مرة بيضا بيهن وفرخن وطيرن. بس هاي المرة هذا الفحل الكبير الأبو زوج له نثية مخلفة وجن بيضا هنا بهذا الصندوق. صار لهن تقريبا من 5 أيام إلى أسبوع. قلت خل أصعد أفحص البيض، أريد أشوف البيض شاد ما شاد. شوفوا شنو اللي لقيته، قسما بالله أول مرة أشوف هيك شي. واخر شوف ايش لقيت، 3 بيضات. اوقف بس، اوقف لي لا تكسر البيضات. شوف ايش لقيت شباب، لقيت 3 بيضات بالعيش. بس يعطيني مجال هسه، خلنا اوقف، تعال اطلع. هذا فحل صار له عندي تقريبا اظن 5 سنوات، وذني البيضات مالاته، ومتاكد من عندهن فحل ونثيه ومزاويج وبيضن. هاي اول مره يبيضن، هاي النثيه اول مره تبيض، بعد مخلفه. شوف بيضاتها حتى صغار ومعقشات ما ادري شلون، شي اول مره تبيض. وهاي البيضه الثانيه. العجيب شني، اولا لقيت 3 بيضات، وهاي البيضة الثالثة قسما بالله لا أنا مخليها لا شايفها لا سامع بيها لا أدري بيها، عن طريق الصدفة صعدت أفحص البيض لقيتها. والمشكلة ذني البيضات الاثنين مال الزاجلة الاثنين ما شادات، وهاي البيضة الغريبة شادة. هاي عاد كبيرة، مبينة كبيرة، بيضة كبيرة مال حمام طبيعية. وهاي المخلفة شوف بيضاتها صغار ومعقشات، هاي مثقوبة. وهاي البيضة الثانية هم صغيرة، لأن هاي مخلفة أول مرة تبيض، بعد ما مكملة تشليع الريش، بعد صغيرة وأول مرة تبيض. شوف بيضاتها شلون صايرات. وهاي البيضة الثالثة كبيرة شادة. قسما بالله لا أنا مخليها لا أعرفها لا شايفها، بيضة غريبة عجيبة، لا أعرفها منين ولا أعرفها إلمين. والمشكلة ذني بيضات اثنين ما شادات، وهاي البيضة شادة، وما عندنا حل إلا ننتظر نراقبها ونشوفها، بلكي الله تفرخ نعرفها إلمن، إلمن هاي البيضة مين شنو. أول مرة تصير وياي بيضة 3 بيضات، معقولة؟ والله العظيم الصندوق كان فارغ ما بي بيض، وباضن بس بيضتين. وهسه جيت اريد افحص البيضات لقيتهن 3، 2 ذني ما شادات مالات زاجلة، وهاي شادة. وما ادري ننتظر ونشوف بلكت الله تفرخ، خلينا نعرفها المن مين شنو منو، نازلة من الفضاء هاي شنو. قسما بالله الشغلة عجيبة غريبة، لأول مرة تصير بالتاريخ. 3 بيضات. تعال طب تعال تعال، حافظ عليها حافظ عليها، خلينا نشوفها شنو وضعها، بركة الله تفرخ، خلينا نعرفها شنو منو علمن. حاط لك 3 بيضات، منين اجت شلون صارت هاي؟ والله ما ادري منين اجت هاي، معقولة جاية شنو زرقية مبيضة هنا؟ ما ادري. الكنبكة الصفراء عندها فحل وعندها مكان ومبيضة هناك، يا اللي جا بيضة هنا، بس اريد اعرف معقولة مال فخاتي؟ مستحيل. فحل قاف على البيض 24 ساعة هو نثيته، البيضة هاي الثالثة منين اجت ما ادري. اظنك كبرت ولك انت بعد ما بيك حظ، بعد ما تحافظ على بيضاتك. شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليقاتكم الحلوة، مشاركة الفيديو إلى الأصدقاء. تحياتي للجميع، أودعناكم في أمان الله.